شاكرة رماح كوميديان تونيزيان متخرجة معهد العالي للفن المسرحي. قريت pendant 15 ans يعني في الانسينيومون تبع وزارة التربية. توا اكتويلمون جو سوي مكلفة بالبرمجة في المركز الوطني للفن العرائس في مدينة الثقافة، دونك ديما في الميليو نتاعي في الثقافة. دونك بديت باركور نتاعي مع سي توفيق الشبيلي في التياترو. جي باسي 8 ans au théâtre. On a fait des créations, on est Tunis, Contrix, Le Fou, Le Sous Barded et plein de créations, de stages. Puis بعد مع شادي عرفاوي مع لطفي عاشور حب ستوري، يعني باركور نتاعي الأكثرية في التياتر. Donc je me suis consacrée أكثر للتياتر. Entre temps, فما cinéma, des courts métrages, des longs métrages étrangers, tunisiens. Et puis دخلت مخل التيلي خاطر قعدت ان بو هكا ريزيرفي شويه الناس دونك ما يعرفونيش، يعرفوني اكثر محسوبه على المسرح. وبعد دخلت هكا الجمهور العريض اون فادير عرفني في التيلي. نسيبتي العزيزه الايام اي يعني اللي قدمني اكثر الناس هو مسلسل نعورة الهواء الجزء الاول والثاني، تاج الحاضره، لي سيت كوم امبوتياج، لافاج، شنو يخر برشا حاجات اخرى. فوالا pour les projets توا en cours je suis en tournage في رمضان bien sûr مسلسل مع لسعد وسلاتي في الوطنية الأولى بعنوان المايسترو. عندي مسرحية جديدة، عندنا مسرحية مش برج الوصيف فريدم هاوس مع شادي عرفي، وني اون تورني قاعدين يعني داخل الجمهورية. عندنا زادا ماشيين ان شاء الله في فيستيفال في مونريال في اسبانيا في الصيف ان شاء الله. اي بي عندي اون نوفيل كرياسيون مع غازي زوربيني ان شاء الله باش تكون اون كو برودكسيون مع البريتش كونسل. دونك ان شاء الله نبداو لي ريبيتيسيون، المسرح يلزمو برشا وقت وبرشا ريبيتيسيون، دونك باش نبداو الريبيتيسيون في ديبي سبتمبر نورمالمون ان شاء الله. دي سينما ان شاء الله فما دي بروجي ماك تعرف ما عندناش بوكو دو برودكسيون، ولي برودكسيون حتى كي باش تعمل سي با ايفيدون يفو بوكو دو طون. دونك فما حاجات اما نجمش نقول عليهم خاطر الا ما يصيروا. مسلسل رمضان الوغ سي اون بارتيسيباسيون حلوه، يعني هو المسلسل الي اكسي ما نجمش نحكي عليه الكل مي اون جينيرال الي اكسي سور لي جون، خاطر يحكي عن الميليو كارسيرال تاع لي جون الاصلاحيه وكل. دونك لي رول الكبار كل ولي زاكس الكبار كل عند لي جون. بطوله فما فتحي هداوي، احمد حفيان، درا زروق ومثلين اخرين. ان بو بيرسوناج ديفيرون على لي بيرسوناج اللي عملتهم قبل. دونك هذاك عليه ميم حتى المساحه نتاعو مش موجوده برشا لكن كيفاه il est très pertinent، il est في الاكس نتاعو دراماتيك مهم برشا مع احمد. ما نجمش نزيد نحكي اكثر. تفرجوا فيه في رمضان ان شاء الله. Sur le plan professionnel, أنا ديما نقول توفيق جبالي باسكو il m'a beaucoup marqué, m'a beaucoup appris، تعلمت منه برشا. وديما نقولها في التياتر ياسر تعلمت، يعني كملت الفورماسيون تاعي وغادي زاد نتعلم بروفيسيونيل سور لو بلان بروفيسيونيل وهومان، خاطر سي ان اسباس اللي تقابل فيه برشا عباد من ناسيوناليتي هكا ديفيرونت، يعني يصير ايشانج كبير برشا و تري انريشيسون. دونك ça m'a marqué mon passage à le théâtre, ça m'a beaucoup marqué sur le plan professionnel et humain. Tout sur ma mère d'Almodovar, le parfum, le parfum de Patrick Suskind, la ligne verte, Dogville, Lars von Trier, برشا beaucoup de films. Le pianiste Polanski, la pianiste Isabelle Huppert, avec Patrice Chéreau, La Reine Margot, c'est un très beau film. La leçon de piano qui est un film, Colloquium les pianos. Il y a beaucoup de films qui m'ont marqué comme ça. Un film الموميا شادي عبد السلام، الأرض شاهين، هما اللي في مخي توا. Un titre de livre, Lorsque j'étais une œuvre d'art de Eric Emmanuel Schmitt. Ça m'a beaucoup marqué. Le parfum aussi. Patrick Suskind. Un autre. Le voyage en Orient de Hermanès.
L'insoutenable Légèreté de l'être de Kundera, c'était un titre qui m'a beaucoup marqué. Voilà. Malheureusement ما عادش نقرا برشا ملي جبت بنتي تدخل في لو لا رجعت هكا بشويه للقرايه. انا اون جينيرال الموقف الموسيقى اللي تري كيفاش نقولها تري فاريي يعني نسمع فريمون عندي اون لارج هكا كام دو ميوزيك نسمع كل شيء نسمع المزود نسمع الجاز نسمع البوب نسمع ام كلثوم نسمع نحب التونسي نحب المالوف دونك وطني نحب نسمع برشا موسيقى. نحب كاميل جبران مسني برشا نحبها. نحب بيتر تشينكوتي باش نمشي نتفرج فيه في جلسة كرتاج. نحب ديكا اللي تغني الاسبانيول صوتها هكا واحد يسر اوف تقتل والله نسيت اسمها سي با بوسيبل. نحب ام كلثوم نحب سعاد محمد. في تونس تبرقة تخبي الفيل محليها وبني خيار تعجبني برشا خاطر نمشي في الصيف غادي سي فيل بوتيت فيل تري سامباتيك محليها هكا البحر نتاعها محلي الناس نتاعها محلي وروحها عندها روح وتحسها هكا تري. ما نحبش انا لي غراند فيل هكا وكل نحب حاجه هكا تري كوزي عرفت دونك حلوه برشا. في العالم نحب ماذا بيا نمشي هكا نشوفها في اليونان. في تونس يا بوكو دوندروا في برشا بلايص حلوين في تونس. في بيان سور سيدي بوسعيد يعني تعمل قهوة بنينة هكا في البرد وكل والفيو هذيك حلوة برشا. في وين الفطور بنين يبدا في بوبليسيتي نعم بوبليسيتي في دار الجلد سي تري يعني في الهوتيل و فريمون سي تري اغريابل. في استني وين اخر وين كليت ماكله بنينه في جربه. جربه ياسر حلو. في ريستورون فما الفندق هادي سي ان اندروا ابسوليومون مانيفيك حلو برشا. في العالم وين في العالم ما نستحضرش تاو في بلاصه في باريس في برشلونه في وين اخر في لبنان بيروت فيها برشا بلايص حلوه برشا. لي كون تاعي عربي شويه في الماكله نحب الكسكسي. جو تروف كو الكسكسي سي ان بلا يعني ياسر عنده شخصيه عرفت كل انواعه يعني بالحوت باللحم بالعصبين وكل شيء فريمون بالخضره سي مون بلا فريمون بريفيري. مي سينون نحب يعني جو سو اوفيرت على الماكلات وجادور سبيسيفيكمون الماكله يعني لا كوزين ليبانيز ماروكان bien sûr tunisienne, la cuisine italienne, espagnole, l'asiatique والواحد je suis pas مانيش برشا asiatique نجرب bien sûr mais je suis pas spécialement fan de cuisine asiatique. Voilà ونحب تعجبني ياسر الكوزين تونيزيان. جو تروف كو لي تري فاريي وبنينه وكونسيستونت. اي دايوغ العباد حتى يعني العباد اللي يجيو من خارج تونس الكل فريمون يزابريسيو بوكو لا كوزين تونيزيان تاعنا يشيخوا بالماكله بحبينا. جو سي با نقول حبوا تونس حبوها بلاد مزيانه برشا وحلوه برشا. حافظوا عليها خاطر ما تستحقين كل خير ما تستحقش الحاجات الخايبه اللي قاعده تصير فيها وما تولي باهيه بلادنا كان بينا احنا كان كل واحد يبدل روحه ويبدا ما نقولش انا جيت عليه انا لا لازم كل واحد يبدل من روحه باش البلاد الكل تتصلح ان شاء الله تونس ديما بخير.